أهلا بكم في برنامجكم بين شطارتك. كل يوم نستقبلوا زوج مشاركين معروفين في مختلف الميادين. في هذا العدد معنا زوج سيدات اللي تألقوا في مجال الرياضة سواء ان طونك سبورتيف أو كمدربات. نسيمة تاجر أمير ونعيمة العوادي. Tadjer Amir Nassima, entraîneur des handicapés, adjointe directrice d'organisation sportive à la fédération d'athlétisme. جاية هنا في بين شطارتك، برنامج بين شطارتك باش نلعب هذا الكونكور ونبين شطارتي قدام حبيبتي نعيمة، وإن شاء الله نرفدها ونربحها ونفوز بها. السلام عليكم، نعيمة العوادي مدربة المنتخب الوطني أقل من 17 سنة إناث. اليوم راني في أغديس باش نشارك في حصة بين شطارتك. اليوم راح نبريباري لكم اون اونتري ان بلا بلس ان ديسير، دونك تابعونا. في الأخير الشيف حكيم راح يختار الفائزة اللي حضرت أحسن الأطباق. نشوفوا قائمة المشتريات نتاع لي دو كانديدات تاع اليوم. نبداو بنسيمة، وهذه القائمة نتاع نعيمة. السلامة ومرحبا بكم. كما تعودتوا علينا دائما عندنا دو كونديدا ما شاء الله. اليوم عندي دو كونديدا انا كنت متمنى نتلاقى بهم، فينالمون صح تلاقيت بهم، حكينا شويه في لي كوليس ما شاء الله. شكون معنا اليوم؟ نسيمة ونعيمة. انا ماش راح نقدمهم، نخليهم هما يقدموا نفوسهم. نسيمة مرحبا بك. بك مرحبا، ميرسي بوكو. الله يسلمك. بونجور، صحة رمضانكم كاع الشعب الجزائري et surtout la télévision algérienne تاعنا. بونجور، صحة رمضانكم عليكم بخير ان شاء الله. نعيمة بونجور. جينا لهنا في بين شطارتك، ان شاء الله نغلبها هذيك جودو كارت الفوتبالوز. اوني تو كونتونت d'être là. الحمد لله. قولي لي برك نسيمة، انتيا واش فوالا انا حبيت الناس يشوفوك ويعرفوك. Je suis conseillère en sport, je travaille à la Fédération algérienne d'athlétisme comme adjointe directrice. Je suis entraîneur des handicapés athlétisme et des valides d'athlétisme panique. J'ai des champions, j'ai pas mal de paralympiques que j'ai participé, alhamdoulilah. الحمد لله. انا نقول لك يعطيك الصحة ومون كونتينياسيون كما يقولوا. الله يسلمك تعيشي. والدوزيام شكون؟ كونديدات الدوزيام فانيك فور. نعيمة مرحبا بك. مساء الخير، مساء النسيمة، صحة رمضانكم. المشاهدين الكرام مساء الخير، نعيمة العوادي، يعني لاعبة سابقة دولية، مدربة منتخب أقل من 17 سنة لكرة القدم النسائية. واليوم رانا جابونا باش نبين شطارتي باسكو نغلب صديقتي تاع الاتليتيزم. ها donc Inch'Allah je vais la battre et je salue le chef pour cette invitation. ربي يخليك. ان شاء الله cette émission elle passera خفيفه عليكم ان شاء الله. حجوز طاب ويعطيكم الصحة اللي جيتوا قبلتوا العرضة تاعنا، واحد تبينوا الجمهور تاعكم فانيك. ابار خدمتكم، ابار التعب تاعكم، واش راكم تخدموا، واش راكم ديروا لي زيفور باش توصلوا، راح يورونا بينو شطارتهم. عندكم اون اونتري بلا دو ريزيستونس عندي ساعة. اخي جبونس هما واجدين، ما كلاش نقول لهم لا راكم واجدين باسكو جاو بحماس. بحماس وجدية. عندكم ساعة وربع. chronométré en plus. بديت تشوفي. الأول. شوف موجة. أنا نقول لكم ساعة وربع تاعكم راهي بدات دركا. راهي بون كوراج. ميرسي. Chef, mais ça, c'est la technologie. Là, non, je suis fière de l'être. Je suis mariée depuis 20 ans. Non. Vous êtes حاسرة غير في الطابونة. Vous avez cousine قديمة. Bon. دوك اللي تزوجوا تاع دوكا اللي عندهم ديجيتال ومسكين هذاك الراجل يروح يشري ديجيتال. سي فاسيل نسيمة، لي بانيك با ما شيري. لا ماشي شاب. دوك اللي يتكبروا بزاف. اللي تكبر بزاف تجيبها غير في روحه. يجيبها غير في روحه فوالا. فما لا وي تو تاكفي. تكبر بزاف تجيبها غير في روحه. نحن سبور علمناها بالتواضع. احنا في الرياضة الاتحاد قوة. ناس با نسيمة. في زوج وي. وعجبيني في زوج ما شاء الله. سي فري؟ والله. با تو ميو. بون انا ماشي نهضر كيما نسيمة باسكو شوي با بيرفورمونت. هي دايره حالها بالهضره. باسكو انا مع ولادي هكذا، جيب ولادي.
نسيمة كاش كومبيتيسيون. وي درنا البارح ديجا بروميير كومبيتيسيون تاع رمضان. سي جينيال. بروميير جورني يونا 4 جورني هذا رمضان. وما قلتيليش نجي. نروحوا ولا غير سي اكسترا اون اكسور. سي تري بو لو ستاد لا كولور تاع ستاد روج لا بيست روج. مكتا بروشان. La prochaine famille ou la Rerdja. C'est Moukta. La prochaine, c'est le championnat régional, le 2 et le 3. Inch'Allah. Chef Nassima, ça va? ما شاء الله. C'est vrai? الصومور يديرها حالة. الله يبارك. Je suis contente. الله يبارك. Chef, merci. الله يسلمك. صباح ديري لا صلاة تاعك هنا. نحشيوها لداخل. بالاخر. أنا موالف ندير لها نخويها كامل صالي بوافري ونقلبها. كي نقلبها هذاك الملح الملح وفلفل الكحل يخرج لنا الماء اللي ما نسحقوش. من بعد كي ديري بريزونطاسيون تاعك تحطي لا طوماط فوالا ما يخرجلكش الماء. صافا ليميسيون تخلينا نتعلموا شويه دي زاستوس تاع الشيف. سيما واو شي كونتونت. ان شاء الله يا ربي يجي ملحه بزاف ولا ديري السكر قدام الملح. لا ماشي مليح الملح. الملح بزاف سي با بون. سورتو لي ما بزاف لاتونسيون. سورتو تاع دوكا ني لو سكر ني لو سيل. تاع دوكا نقولوا با ترو بوازون بلون اون دي حنا. فوالا لي دو نقولوا بوازون. حنايا في لا كويزين تاعنا نقولوا با ترو سكري با ترو صالي. وي يا اخي سي ميتش. كنا دركا كان عندهم مساكن السكر ربي يشافيهم كان لي لاتونسيون. سورتو لي مالادي دو سيكل هذو. فوالا. بون انايا درت ان غوبا سبورتيف شيف. دي بات سكر لون سورتو مع رمضان سي جينيال. سمعنا هذوك ناكل غوبا تاعك. انا مع رمضان ما ناكلوش لي بات. نعم. كملها فوتينغ اليوم. كلها سهرة يفو سورتير بخون دو تي يروحوا للبحر جو سي با. بوركوا با مارشي لا مارش. فوالا لا مارش سيرتو لا مارش مور الفطور. باسكو فينا نديروا لي نروحوا tournois. للستاد دي فولي ولي اتليت سون تران بريبار لا شامبيونات دو موند ابخي الرمضان. الوغ لو ستاد دايما الشباب مع الليل. هاي لي بروجيكتور اي تو. Pouvez faire de la marche. C'est à Saint-Juillet. On a des publicités Saint-Juillet, tu m'as dit. قلت لك صافا. Tu es à هذه الساح فيها برك. avec. Mamma mia. J'ai pas compris. Je suis contente. Tu en as parce que vous l'avez demandé. Mamma mia. يعطيكم الصحة بون كوراج. Merci. نسيمة ماما ميا. الشيف عاوني خفاها لي مليح طوماطيش. نسيمة وين وصلتي؟ مازال ما وصلتش كاعني في الديبار. جي اكروشي ستارتينغ بلوك. مرة تعدى. جو سوي اكروشي او ستارتينغ بلوك. ما تعذر ماشي موفا بلي كاميرا. الكوزينه تاعي ما عنديش كاميرا. سي عندك كاميرا كاشي. بون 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 بون. زيد لها شويه فلفل احمر. Je cherche une passoire. Ça sera. C'est bon, celle-là. Je vais prendre. bon ندير واحد هادو كبار بزاف اللي درت فيه الروز من قبيل. نديرو شويه لحم. فوالا شويه فلفل كحل. شويه ملح. oui. Fromage fondu, le président. Là, là.
عمروها بفرomage باش تجي بنينه. نسيمة وصلتي. مازال ما وصلتش قلت لك. وصلتي حبيبتي. اسمعي وين كسكاسه؟ ما عندكش منها؟ كسكاسه. هاكي ديتها علي منايا. عطيني. كسكاسه ولا كاسرون؟ كسكاس. هاكي هذا سحقه. هاي تعاون فيها. رايش خايفه نربحها. عطيني سي باسوار. Tu cherches une passoire. فوالا. انا قلت كسكاسه. Very good. Moi j'ai fini. Il faut bien nettoyer, hein? نعيمة، أراك وقيل حطمتي رقم قياسي في سرعة تحضير الطبق الرئيسي. نعيمة درتي غوسيت لا بلو فاسيل كاملة في الطياب. شوفي ماشي كل واحد ومقدورو. كل واحد ومقدورو، انا نعرف ندير واش نعرف. سمحتي لي برك. une heure هكذا تاع الطياب ماشي افير. عندي الوقت نساح. هكذا جو برون مون طون نشوف تلفزيون نروح نخدم شغلي. ميم صح نسيمة، entre la télé, plateau de télé et la maison, c'est pas pareil. Je sais c'est un que autre monde. Il faut être vraiment. J'ai pas l'habitude. Toc toc toc. Mon dessert. Je m'excuse. Yes. شوية باش ندخلها داخل الروبو. Tu as vu? Chef, super, hein? C'est propre. Voilà. À force de regarder باين انا les بلي تاع autres. الدار. لا باين انا تاع الدار. Je regarde trop les émissions تاع الطياب. يا خي راني روطار تاعي في الفوق. راني فريمون روطار. Toi, c'est toi. Excuse me. Hein? راكم كملتوا في الوقت، وباش نعرفوا شكون الفائزة اليوم يجي شاف حكيم يذوق ويعطي رايه. شاف حكيم، شكون الفائزة؟ انا عاودنا ولينا بعد ما شفنا لي دو كونديدا تاعنا، نسيمه اللي كانت كالنسمه الخفيفه في البلاطو، ونعيمه نعمه في البلاطو. ما شاء الله دو كونديدا اليوم ما عندي ما نقول فيهم. روعه ديتوا لي بلاصتي. يعطيكم الصحه. كما شفتوا نسيمه ونعيمه ابار خدمتهم، ابار التعب تاعهم، ابار الشقه تاعهم راهم يديروا فيه. شوفوا اليوم صح بينونا شطارتهم في الكوزينه. أنا ولا راني فرحان بهم والله، راني فرحان بهم. يعطيكم الصحة. ميرسي شيف. اسكو راكو راضيين واش قدمتوا لنا؟ نسيمة سي توا لو شيف. سي بون. نو باغ اكزومبل نقولوا اسكو ستادير هذا واش كنتي حابة تلحقي لنا؟ وي هذا هو. وي الحمد لله. تسمى لحقتنا الرسالة خلاص. Malgré les femmes algériennes travaillent à l'extérieur, mais dans la maison sont des femmes au foyer qui subissent la. نقول لهم شابو ليكم باسكو خدمة برا وزيدوا خدمة في الدار وقايمين بها. شابو ليكم. نعيمة. بون بور موا باش نقول لكم بك نحفظ طيب. كاين بزاف لي زامي تاعي يضحكوا عليا كيديروا لي يعني حصص تلفزيونيه. بالك وزوز ضحكوا عليها باسكو كنت شفتوها. Est-ce que c'est toi qui as préparé à manger? Donc chef, vous êtes là. ما شاء الله. Et j'ai préparé حاجه اللي نعرفها donc j'ai pas inventé ولا. Ça c'est moi. Je suis simple. نقول لكم صحة رمضانكم وصحة قعدتكم. تسمى اليوم نعيمة شفتوها في لي بلا تاعها مام نسيمة. جاتني صحة فطوركم. جيسبيغ يعجبكم. أنا راني حاب اسكو اللي راح يربح حبيت ندي 3 جوغ منا ويروحوا. مي القانون تاع اللعبة واش يقول؟ واحد برك اللي On يروح. est sportif, que le meilleur gagne, normal.
سير نحكمك في برا. انا نشوف فيهم ماغيتو هذه الروح الرياضيه اللي ما في نشوفوها في لو سبور في خدمتهم، كاينه روح رياضيه هنايا. ماغيتو انايا ما نقولش بلي واحد خسر، في زوج ربحوا، بصح كاين واحد برك حد يسي جوغ لتونس، مي الاخر على بالي بلا يفرح له بالبزاف، نقولوا يعطيه الصحه. شكون راح يلايم الباكاج تاعو ويروح لتونس ويدير السيلفي ويبعث لصاحبه. ستريس يدعرق. انا على بالي بلي عجبكم في زوج ورايكم نحترموا، اسكو نسيمه اسكو نعيمه، القرار اللي راح يولي شاف حكيم. نسيمه نعيمه نسيمه مبروك عليك. يعطيك الصحة نسيمة. جو ماتوندي يعطيك الصحة. ضحكتك. هذا هو الصح. معليش انا نعطيها الفواياج، انا نعطيهولها باسكو انا جي مي ماري مي زونفون جو بو با الي سول، الوغ لو فواياج بوغ لازم وي. مبروك عليك الجائزة، أسبوع في أوتيل المرادي حمام بورقيبة. لازم شوفوا لافاليز تاعها لازم ما تعمرهاش بزاف باش تخلي شويه النعيمه باش دير شويه معاها باش يروحوا. انا نقول لكم يعطيكم الصحه في زوج مام نعيمه ولا غير شوفي شابولي. Non, sincèrement, chef, moi je suis hyper contente. يعني déjà أول شيء نشكر التلفزيون الجزائري ونشكركم طاقم وسورتو رجال ونساء الخفاء اللي نحييهم، يعني ناس ناشطين ما شاء الله. وأنا بكل صراحة يعني وبكل روح رياضية جيت pour assister partager le bonheur هدايا de dire voilà et l'ambiance surtout مع صديقتي وصاحبتي نسيمة. Merci beaucoup. مي اسكو برك حاجه برك كنتوا لازم معنا. والله اون ديريني في لاكوزين تاعي شويه ضحك لعب كيما ما نكون في الدار. ميم لو جروب اي تو سامبون لو شيف سامبا نو تو والله الله يسلمك. كونتخير كنت عندي هكذا شغل الشافي ليلى عندي شويه كوراج هكذا الحمد لله. ابغي دوري يقول رحاب لينا كنت طلعنا المورال كمان. يعطيكم الصحة ولا راني فرحان اللي راني معكم. تمام. كما قلت لكم نعاودوا من البداية، قلت لكم باللي كنت متمنى يكونوا معايا، فينالمون الصح كانوا معايا وعرفتهم بلو بروش ليا. نقولوا انت خلاص ديتي فواياج تاعك سيبا. نعيمة نعم. عندك ان كادو مع السبونسور تاعنا بيكو الكتروميناجي تدخلي به للدار. مش عارف انا كاش بلان تاع اشوار مش عارف ليسونسيال على بالي باللي نعيمة واش راح تسلكها في الكوزين. انا نقول لكم يعطيكم الصحة. ميرسي شرفتونا. سي صراحة تنتلموا كانت روحهم خفيفة، ماكلتهم فانيك خفيفة، والله ما حسينا بالوقت كيف جاز. انا ماذا بيا نقعد نطيب معاه حتى الصباح. ميرسي بوكو. انا نقول لكم يعطيكم الصحة المشاهدين اللي راكم دائما تتبعوا فينا. احنا نضربوا لكم موعد غدوة ان شاء الله على 6 غير ربع. تابعونا، عندنا 2 كونديدا فانيك في نفس المستوى. بقاو على خير. كما قال الشيف حكيم نتلاقاو غدوة إن شاء الله في نفس الوقت. احنا نقول لكم ردوا بالكم على روحكم، ما تنساوش العقل السليم في الجسم السليم. بقوا على خير وصحة فطوركم.